السلام عليكم، مرحبا بكم عند les saveurs de la Turquie avec نزيهة. اليوم حنقدم لكم ملمان، voilà، turc ملمان، c'est تشكتشوكه تاع الترك. D'ailleurs elle est très demandée عند les Turcs، عند les étrangers، في les restaurants الناس يطلبوها بزاف. Elle est très bonne et très facile à réaliser وتشبه لديالنا، يعني même حنا نديرو تشكتشوكه هذه. واش نسحقو في الملمان؟ نسحقو هما يديروها même في le petit déjeuner، من داك يطيبوها في le petit déjeuner. Donc, on aura besoin des poivrons rouges et verts de préférence، من الأحسن. ما كاش الحمورة تقدروا ديروها غير بالفلفل الأخضر، y a pas de problème. من الأحسن الفلفل الأحمر وشوية الخضر، أنا ما درتش بزاف الخضر. Donc voilà، نقطعوه des tout petits morceaux، des tout petits morceaux، نقطعوه في الرقيق الفلفل ديالنا. Donc الفلفل هنا راني حاطه à peu près رطل تاع الفلفل الحلو. هنا عندنا زوج حبات بصل moyennes ولا حبه كبيره. هنا عندي 3 tomates، 3 petites tomates، voilà. Donc نسحقو تاني le poivron rouge concentré، الفلفل الاحمر concentré، ولا ما كاش نديرو بابريكا وشوية طوماطيش concentrée. Sinon ولا درتو الفلفل الاحمر concentré ما تزيدوش طوماطيش. Voilà، الملح وشوية زيت. Donc نبداو على بركة الله، جوزوا معايا. Donc voilà، ناخدو une poêle ولا طاوه كيما يقولوا هما، نديرو شوية زيت. Alors اذا كان زيت الزيتون تاع بلادنا، واش نقول لكم كيفاش تجي magnifique، لا غير تجي ما شاء الله. انا درتها ب l'huile de tournesol. نحطو البصل، يعني كلش en même temps à part la tomate، طوماطيش برك اللي ما نديروهاش دركا. Évidemment الملح وال poivron de poivron rouge تاني ما نديروش درك. بابريكا نتوما الا درتو فلفل عكري تاني ماشي درك. Alors دوك حنا واش نديرو؟ نقعدو هكذا نحركو، نقص شوية للنار حتى وين نشوفو كلشي دبال، نعطيو لها الوقت باش تجي بنينه. نشوفو كلش خلاص c'est bon دبالو، داك الوقت نكملو la suite ديالنا. Voilà، ونغلقو عليها ونرجع لكم. Donc voilà، هكذا مور ما دبال الفلفل ديالنا والبصل، شوفوا كيما راكم تشوفوا البصل كامل راه دبال. دركا نديرو الملح، بسم الله. Voilà، déjà الملح درك يطلق الماء ديالو. نزيدو la tomate، نزيدو طوماطيش ونخليوها toujours طيب à petit feu. حنا ما نديرو والو ما، c'est-à-dire ما نزيدوش كامل الماء، نخلوها طيب في ماها فيها الملح، c'est bon. نزيد ندير شوية concentré de poivron، راني درت مغرفه. اللي ما عندوش ال concentré تاع ال poivron rouge يدير شوية فلفل عكري، ماشي بزاف، un tout petit peu. ولا ونزيدو ولا ديروا la tomate concentrée شوية تاني، ماشي بزاف، نص مغرفه تاع العشاء تكفي. Voilà. درك نخلوها طيب غير في ماها، النار راهي ناقصه، طيب à feu doux. ونرجع لكم ان شاء الله من بعد. Voilà، شوفوا كيفاش طلقت الماء ديالها، طابت غير في ماها، في الماء تاع الفلفل، الماء تاع البصل والماء تاع la tomate. De temps en temps il faut remuer، il faut pas ننساوها باش هذاك الفلفل يتحرحر كامل. Voilà، شوفوا كيفاش راهي. دوك واش بقى لنا، نزيد نخليها انا quelques minutes، ما نكثرلهاش بزاف، ونرمي لها ولاد الدجاج ونرمي لها les œufs. شحال تحبوا ديروا في هاد la quantité. Par exemple انا ندير 3 حبات ولاد الدجاج. Voilà، الماكلة البنينه الطيب à feu doux. Alors voilà، هنا بسم الله نرمي 2 حبات ولاد الدجاج. Et pour la présentation، هما toujours يحطوا لنا ملمن هنا هاد المقيله هادي. هنا ندير حبه ولاد الدجاج ثاني. ويخلطوا les œufs، ما يخلوهمش، c'est-à-dire ما يخلوهاش. حنا عينا نديرو تشكشوكه في الجزائر ونخلو الحبات تاع ولاد الدجاج هكذا، هما non، هما يخلطوا، quoique même حنا نخلطوا ثانية. Voilà، il mélange tout. واللي يحب ياكلها مع فلفل مشوي، مع فلفل حار مشوي، كل واحد كيفاش comment qu'il veut présenter التكتوكه ديالو. تحبوا اللي يحبها حارة تاني يقطع لها شوية فلفل حار. شوفوا كيش راهي هنايا. هما en général ils la présentent في هاد المقيله هادي. Voilà، والتشكشوكه ديالنا elle est prête. نزيد نخليها طيب شوية ولاد الدجاج هذا كيطيب. Et c'est bon، on a fini. ماكله تاع الصيف بنينه ما شاء الله. Voilà l'étape finale، لحقنا l'étape finale. هاي ليك ملمن التركية، تشكشوكه التركية، c'est ملمن. Donc voilà، هما في تركيا كامل يقدموها في هاد المقيله هادي هكذا كيما راكم تشوفوا. Voilà، شهيتكم بالصحة ان شاء الله. Elle est très facile à réaliser، وبزيت الزيتون encore. واش نقول لكم كيفاش تجي ما شاء الله، والله تجي magnifique. Donc voilà، نتمنى ان شاء الله تكون عجبتكم هاد la vidéo هادي. وإلا عجبتكم la vidéo s'il vous plaît ما تنساوش ديروا لي j'aime وخليوا لي تعليق. Partagez ma chaîne YouTube s'il vous plaît، partagez ma chaîne مع احبابكم والاقارب ديالكم. Et puis نقول لكم ان شاء الله في الملتقى من المزيد من الوصفات ان شاء الله. Voilà، هذه هي، جربوا la recette. نقول لكم بقاو على خير، في امان الله. اللهم نطل. Görüşürüz.